السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي، قناة وصفات وافكار امرأة عاملة. اليوم راني رايحة ندير معاكم واحد la sauce دائما ناكلوها برا، اغلبية ناكلوها في les fast-food. اليوم قلت ولا غير نجربها، و c'est la première fois صراحة نديرها، جاتني هايلة ما شاء الله، خير من تاع برا. واش درت؟ بسم الله، درت حبه بيض، درت معاها زوج حبات fromage portion، درت ربيطه معدنوس، الخيار ما درتش نص حبه، درت ربع حبه، حسيتها بزاف نص، درت ربع حبه، ودرت مغرف la moutarde وزوج فصوص توم. اللي ما يحبش بزاف بنة التوم يدير فص برك، فلفل كحل، شوية ملح، ودربت كلش ميكسيت كلش بال bras mixeur كما راكم تشوفوا. هنا مازال كامل ما درتش الزيت. الزيت هنا راهو عندي في الكاس، كاس غير ربع زيت، درتو على 3 ولا على 4 خطرات، نضرب ونزيد، نضرب ونزيد. علاش؟ باش نشوف القوام ديالو، باش نلحق القوام اللي راني حابة. هاوليك voilà، هنا حسيتو بلي مازال خفيف، زدت ربع كاس، يعني en tout دالي كاس تاع الزيت. voilà نقعد ندرب. هي ما تسناوش تعقد كيما المايونيز، تي شوية اخف من المايونيز. هنا اختياري درت زيت زيتون، حبيت نسمو بزيت زيتون، والخل ضروري bien sûr. درت قسم مغرف كبيرة. هاد les mesures اللي مديتهم لكم تاع حبه بيض، حبيتي doubler la quantité، زيدي غير حبه بيض. les ingrédients خليهم كيما، ما دوبليش les ingrédients. et voilà جربوها، جات هايلة.